في المغرب. تسرقي السوالم جوج مرات ثلاثه، راه حشومه صاحبي، راه والله تحشومه. راه ماشي شي فرقه كبيره، راه السوالم راه ماشي الرجاء ولا الجيش، وما كنقللش من السوالم اللي اليوم لعبات ماتش كبير. انا بالنسبة لي السوالم اليوم تستاهل 12 مليون في المئة. تقول لي لا ضيعت الوداد، غنقول لك الوداد المهاجمين ديالها ما يستاهلوش يهزوا داك التيشيرت. التيشيرت راه ثقيل عليهم بزاف، راه باش التيشيرت ديال الوداد والرجاء والجيش والماس والكاف وهاد الفروق، راه ديما كنقولها، راه ما كنتيش اخويا بوساتي بوساتي كاع ما تهز. تقول لي هذا مهاجم، راه والله ما كاين شي مهاجم من هادو كاملين اللي في الوداد اليوم يستاهلوا يهز التوني. باش نكون صريح معاكم، راه الله يدير الخير للفرقة، هادشي اللي نقدر نقول. وممثل المغرب في العام الجاي في مونديال الاندية راه خصو الثورة. ملي كنقول لك الثورة راه ما خصوش انتداب ولا جوج، خصو يدير الثورة للفريق كامل من الحارس حتى المهاجم. هادشي اللي كاين، والله يدير الخير للفرقة.